الموقف قول لي ما نخدمش. وجاي متعاقد دعوه 150 اخر 150 درهم. عطينا 150 حتى هي، بغيت نكوبني وتصيفطني. خدمة كي دايرة يا لطيف، ولاو يتناقلوا معاك يا لطيف يا لطيف، ويزيد بنادم بدا يتناقل معاك. عجبك الحال ما عجبكش، حط لي كاع رزقي، خليني نمشي في حالاتي دابا. وسيدي ياسين بحالك. وراه حط لي كاع رزقي. افريقي الصباح. حط لي كاع رزقي دروك. هذاك الافريقي كنت نجيبو الصباح، والله حتى ما خدام لي جاب والله. ودروك وحط لي كاع رزقي عطيني رزقي يا خويا، ما باقيش نزيد معاك الضربة. حط سير بحالك. يلا شي اللي بغيتي. خلط الراس. خلط الراس ولا قعد. مالي انا ولا قعد، مالي انا سوقي. غادي كنت ليش الخدمة هادنا ما نديرو بها الخدمة، وتعطينا حنا ما يغنينا دابا. بسير اسيدي. هذيك جرب عاد ريال ديالك راه كان ما كتقدني حتى في نيوفي. الله يعاوني يعاونك اسيدي. والله الله يعاون. واحنا خويا صيفطنا الخدام وبقينا واحلين، بقينا بحال الحنش اللي مقطوع عليه راسو. ها جاب الله كاينه الحيوطه لتحت، لا طلعتي للسرير شكون اللي يمد ليك كدير؟ يلا ها بقيت انا والمعلم اللي معايا بقينا واحلين اليوم، صيفطنا الخدام وبقينا واحلين. ايوا شتي الخدام كيبغيك تهلا فيه، ولاد مواته خاصك تهلا، واخا ما يكونش يعرف درج بنادم وتهلا فيه، راه يجيب حتى الله اللي يدرجك. اما ديك العياقه الخاويه وبنادم يبدا يكرفس في ولاد الناس ولا راه ما خداماش، ولاد مواته ولاد الناس تهلا ورد البال.